السلام عليكم. تحية طيبة مجددة لكل الأحباب الكرام المتابعين لقناة مصدق رسم. تعلم رسم المناظر طبيعية بالفرشاة وألوان الأكريليك خطوة بخطوة. درس جديد مهم لكل المهتمين. على بركة الله ندير طلاء في السماء باللون الأزرق اللي دمجت معاه لونين، الأزرق والأخضر مع الأبيض، ثم غنضيف شيئا من الأخضر لتحت والأبيض باش ندرج اللون بطريقة خفيفة. ولاحظوا التدرج خفيف جدا، يعني تكاد الألوان ما كتبانش. ندير الآن اللون أزرق قوي، لاحظوا اللون، وندمجه مع الطبقة الأولى اللي درت. دائما بنفس الفرشاة العملية ديال التدرج كنديرها في الجزء العلوي من اللوحة ديالي. لاحظوا الإدماج، نحاول دائما نكرر العملية ديال الإدماج باش يتدمج اللون بطريقة قوية. وعملية التكرار في الإدماج ضرورية لذوبان اللون في اللون. هذه المسألة حاولوا تفهموها. نضيف اللون الأسود على نفس الطبقة ديال اللون الأزرق وندمجه بدوره مع اللون اللي الفوق. ولاحظوا الآن العملية ديال التدرج كيفاش غتبان مع هذه الطبقة ديال اللون. ونحاول دائما نفس الطريقة اللي كنستعمل في إدارة الفرشاة مع الألوان. نحاول نمشي ونجيب الفرشاة حتى تدمج لتحت. مرة أخرى غنخفف اللون بإضافة الأبيض. ولاحظوا الطبقة ديال اللون بينات التدرج وبانت طبقات اللون في السماء كيف ما كتشوفوا. لاحظوا واحد نصف دائرة رسمتها لتحت باش ندير تلة باللون الأخضر والأسود. الدرجة الأولى ديال اللون الأخضر غتكون خفيفة، يعني لون فاتح، أخضر فاتح. ولاحظوا المساحة اللي غنعطيه هنا. حاولوا تشوفوا معايا هذه العملية لأنني غنبدا نبني المساحات ديال الإضاءة والظل من البداية. شوفوا هنا اللون مرة أخرى كيفاش غنضيف ليه اللون الأسود، اللون الأخضر الطبقة الأولى ضفت ليه اللون الأسود ودرتها من الجوانب باش نخلي واحد المساحة ديال الضوء على الجوانب. حاولوا تفهموا هذه المسألة باش من بعد نبدا نبني الإضاءة مرة أخرى. تلة على شكل نصف دائرة إلى حدود الآن. العملية سهلة جدا كيف ما شفتوا. غنحاول ندير بعض الأشجار باللون أسود وأخضر على مستوى خط الأفق بهذه الفرشاة كيف ما كتشوفوا. ثم نحاول ندير تلال موازية لهذه التلة في مقدمة الصورة، غتكون في الخلفية ديال هذه التلة كيف ما غتشوفوا. واللون مغاير بطبيعة الحال، غادي نعطيها انعكاس ديال ألوان السماء. كنحاول نلونها باللون التيركواز. ولاحظوا الدرجة ديال اللون اللي كنلون بها التلال، ولكن غادي نحاول ندخل ليه ألوان أخرى باش نبين فيها تنوع وبعض المروج والخضرة. كذلك الجهة اليمنى لون أسود وأزرق وبنفسجي. لاحظوا الآن كيفاش اكتمل لي المنظر وبان التفاصيل ديال المنظر اللي غيكون لون بنفسجي وأزرق وأبيض. ولاحظوا الأزرق ما كيبانش بزاف لأنني كثرت من البنفسجي. رسم سحب، نبدا ندير الآن في عمق وظل ديال سحب نكونها في السماء باش من بعد غنبدا نستقبل في الإضاءة. فرشاة أنجولو. لاحظوا عملية توزيع اللون في السماء وطريقة صنع الموتيف ديال السحاب بهذه الفرشاة. حاول دائما لعب بالفرشاة وحاولوا تنتبهوا لحركة الفرشاة لأن حركة الفرشاة مهمة في رسم الموتيف ورسم التفاصيل والتحديدات ديال كل عنصر في المناظر الطبيعية. لذلك حركة الفرشاة مهمة في الاهتمام ديال المشاهدين، لأن مجاراة الفرشاة ومجاراة كيفية توزيع الألوان هذاك هو الاستفادة وهذاك هو الدرس. نمشي على الجهة اليسرى بنفس الطبقة ديال اللون مع إضافة للأزرق خفيف، الأزرق على الجهة اليسرى. ولاحظوا عملية توزيع
السحب غتملأ ليا السماء على الجهة اليسرى والوسط والجهة اليمنى كذلك. كتبقى ليا بعض الرتوشات الفوق باش نجيب بها سحب اخرى. المهم غنملأ خط الافق كيف ما كتشوفوا، خط الافق غيتملأ. ولاحظوا الطبقتين ديال اللون ما بين الجهة اليسرى والوسط كاين واحد الفرق بإضافة الأزرق، لذلك غيبان الفرق. الآن غنبدا نخفف في اللون بإضافة الأبيض، ونبدا ندير شي سحب متطايرة في السماء خفيفة. غنبدل حتى الوضعية ديال السحب في السماء باش نغني هاد المساحات، وتبقى دائما خلفية السماء تبان الأزرق والتدرج اللوني. لذلك نحاول ندير شظايا ديال السحب فقط باش نبين حتى الخلفية ديال السماء كما قلت. الآن غنجيب سحب طويلة من الفوق، لاحظوا كيفاش كنراكب ما بين السحب بخطوط رقيقة، ثم نخفف ونضيف اللون الأزرق والرمادي. بدلت الطبقة كيف ما كتشوفوا ديال اللون، نفس عائلة اللون اللي في الخلفية اللي هو الأسود والأزرق. غندير تخفيف للون بإضافة الأبيض لهذه الطبقة. ولاحظوا توزيع السحب. الآن على الجهة اليمنى غنبدا نوزع في إضاءة لون بنفسجي وأحمر وأبيض. لاحظوا الطبقة ديال اللون، وضفت ليه حتى الأصفر باش يعطيني هذا البرتقالي خفيف. ونبدا ندير في السحب، ندخل داخل هذا اللون البنفسجي اللي في التركيبة وسط، ونبدا نكون في مجموعة سحب بهذه الطبقة ديال اللون. نبدا في الأول على الطرف باش نبين الإضاءة وتبان لي التشكيلة والتركيبة ديال السحب. لاحظوا طبقة اللون وفرشاة الجميلة اللي غنبدا نوزع بها. لاحظوا نبدا نوزع ببعض التشكيلات ديال السحب مترابطة، ونخلي فراغات ما بين اللون واللون، ولكن على الجهة اليمنى دائما نخلي الإضاءة ونبين الإضاءة بهذا اللون. ولاحظوا حتى الإدماجة كنحاول ندمج إدماجة خفيفة، لأنني من بعد غنعطي لون آخر غادي يدرج لي هذه الإضاءة وغيبان أكثر اللي هو الأبيض والأصفر. وغنلتمس هذه الإضاءة في جميع الجوانب، غتكون دائما على الجهة اليمنى. ولاحظوا هاد السنفونية ديال الألوان اللي غادا تخلق لي هاد الإضاءة. الأزرق في الخلفية ديال السماء، والبنفسجي في لون عمق السحب، ثم هاد البرتقالي. روعة كيف ما كتشوفوا. الآن مني نوزع هاد الطبقة ونحاول كاع السحب ندوز عليها بهذا اللون. نمشي الآن للطبقة الثانية اللي هي الأصفر كيف ما غتشوفوا من بعد. نوزع توزيعات خفيفة. لاحظوا الطريقة ديال التوزيع باش نكون أولا الطبقة الأولى ديال اللون. الآن غندير لتحت اللون الأبيض والرمادي والأزرق، غنبدا نوزعو تا هو باش ندير إضاءات وانعكاسات أخرى ديال الألوان، لأن تركيبة السحب هنا يعني متنوعة، لذلك حتى الألوان غتكون متنوعة. إضاءات خفيفة هنا، وعمق ديال السحب غيكون فوق خط الأفق مباشرة. خط الأفق هنا في هذه اللوحة وفي هذا المنظر غنعتبروه هو التلة الخضراء والتلتين المتوازيتين معها كيف ما كتشوفوا. خط الأفق راه معروف يعني كيكون نقطة التقاء السماء بالأرض، لذلك ندير السحب اللي غتبين لي عمق في هاد المجموعة ديال السحب اللي كاينة في هذا المنظر. نحاول دائما الإضاءة والتركيبة ديال السحب، كندير ضربات خاطفة وعشوائية باش نصنع السحب. لاحظوا باللون الأبيض والرمادي والأزرق، ونضيف عليه حتى البنفسجي أحيانا. نغير دائما طبقات الألوان لأن الانعكاس الضوئي كيلعب دوره في جميع المناظر الطبيعية. شوفوا هاد التوزيعة كيفاش عطات لي السحب عمق. نبدا الآن نوزع في اللون الأصفر والأبيض على الجهة اليمنى باش نعطي إضاءة. ولاحظوا هاد اللون بدوره كيفاش غيعطي المنظر جمال وروعة، وغينسجم مع التركيبة ديال الألوان بنفس الطريقة بنفس التوزيعة.
غادي نحاول نوزع هذا اللون، رغم انني يعني قويت اللون الاصفر الا انه غيعطي تناسق مع هذا اللون البرتقالي وغيبان رائع. لاحظوا كنمشي دائما على الجوانب وكنصنع دوائر متداخله كيف ما شفتوا. حاولوا دائما تركزوا مع حركه الفرشاة لانها مهمه هاد الحركه، ومهم التركيز مع الحركه باش نستافدوا اكثر. نحاول دائما نمشي بنفس طبقه اللون على الجهه اليمنى، ولاحظوا العمل ديال اللون وتأثيره على الألوان الأخرى خصوصا اللون البرتقالي. وبطبيعة الحال راه اللون اللي درت الأول حتى هو كيتأثر بهذه التركيبة، لأن الأصفر ملي كيدخل على البرتقالي كينعكس عليه، وبدورهم الألوان بجوج كينعكسوا على اللون الأول اللي هو بنفسجي وأزرق وأبيض. دائما استرسل في توزيع اللون الأصفر والأبيض على الجهة اليمنى في جميع التركيبة ديال هاد السحب. ولاحظوا كيفاش كنكون الموتيف ديال السحب على الجوانب باش نصنع دائما إضاءة، ونحاول الشكل ديال السحب نحاول نصنعها بهاد الحركة. لاحظوا العملية بطريقة خفيفة ما كتحتاجش مني شي إدماج قوي، مجرد ما ندير اللون ونحاول نوزعه بالفرشاة بحركة خفيفة باش يدخل في البرتقالي. وهذا اللون راه كينسجم تماما مع البرتقالي بواحد الطريقه رائعه. لاحظوا التركيبه ولاحظوا الجمال اللي صنعت لي هذه الالوان في السماء مع رؤيه للخلفيه ديال لون السماء والتدرج ديالها. نعاود نضيف اللون الابيض الان باش ندخله في الاصفر ويعطيني كذلك دفعه اخرى للالوان. ندخل الان اللون الازرق والبنفسجي والاسود. لاحظوا هذه التركيبه غندير عمق في الوان ظل السحب الاولى اللي درت وندمجها بضربات خفيفه. لاحظوا توزيعات خفيفه نوزعها بالماء. لاحظوا ندير ضربات بعدا هي الاولى ونوزعها بفرشاة يعني فيها الماء، نحاول نعطي مساحه لهذا اللون. ولاحظوا راني ما وزعتش على المساحه كلها ديال السحب، بعض الجوانب فقط باش نعطي عمق، لان هذا اللون كله غادي يتغطى بمنظر ديال شجره وبيت غيكون وسط هذا المنظر. نبدا التخطيط ديالي بفرشاة لسان الطير. البيت ديالي هنا لاحظوا العمليه ديال الرسم بكل سهوله. ندير بيت نرسم بيت. لاحظوا الابعاد ديال البيت كيفاش درت خطوط متوازيه ومستطيل او معين فوق ثم مثلث. نحاول دائما نكون بسيط في الرسم ديالي، ثم جذوع الشجره اللي غتكون كبيره وغتكون مالئه ليا المنظر. تخطيط بفرشاة لسان الطير وباللون الاسود. ولاحظوا التوزيعه ديال الابعاد، اللون الاسود والاحمر والبنفسجي. ولاحظوا العمليه ديال فرشاة الانجولو والتوزيع ديال فرشاة الانجولو الرائعه اللي كتعطيني هنا دقه في التحديد ديال جوانب التلوين. لذلك كنختارها في مثل هذه الضربات، فرشاة مسننه دقيقه في تحديد اللون. لاحظوا وكتملأ ليا جميع الفراغات بدقه متناهيه. ننصحكم دائما تستعملوا مثل هذه الفرش في مثل هذه الضربات. اللون الاسود كما قلت والاحمر والرمادي، ودائما راه كيبان اللون الاسود اللي طاغي، ولكن الى لاحظتوا راه اللون مختلف. اسود ما كيبانش حالك 100%، كيبان مهرس بهذه الالوان. كنختار انا هذه التركيبه ديال اللون باش ما يبانش لي اللون. كما قلت الاسود في المنظر راه يقتل المناظر الطبيعيه. دائما تستعملوه بزياده للون اخر اللي غيكون هو الانعكاس ديال الالوان اللي كاينه في المنظر. طبيعه الحال على حسب المناظر الطبيعيه وكل منظر طبيعي. كنضيف دائما اللون الاخر على الاسود انطلاقا من الالوان اللي كاينه في المنظر. لاحظوا الجذوع هنا خففت اللون، نفس الطبقه اللي درتها في البيت خففتها
بإضافة البنفسجي مرة أخرى والأحمر باش نعطي درجة أخرى للجذوع. نبدأ الآن في رسم أوراق هذه الشجرة، لون أخضر وأسود. فرشاة الأنجولو، لاحظوا الضربات وشوفوا كيفاش كنرسم الموتيف ديالي، الجوانب ديال أوراق الشجر. لاحظوا ضروري كنعتمد على التقنية باش نحدد شكل الأوراق من الجوانب وتبان الشجرة واقعية كما ترون كما تشاهدون. نحاول نوزع وندخل اللون في الجذوع، ودائما راه اللون كيكون مميز لأن اللون أسود وأخضر كيكون مميز على اللون الأسود والبنفسجي والأحمر. ولاحظوا كيفاش يختلفوا الألوان وكيفاش يتعزلوا كل لون بوحدو. على جوانب البيت نفس اللون كنوزع به شجيرات غتكون في الخلفية ديال البيت، ندير بها لون ظل. في الأول غنوزعها بهذه الطريقة ونحاول نحتار من الأبعاد، ندير أشجار في المستوى ديال البيت وفي الخلفية كيف ما شفتوا. نفس الطبقة ديال اللون غنوزع بها حشائش على هاد البساط ديال هاد التلال أو التلة اللي كتشوفوا باش ندير بها حشائش. لاحظوا الحشائش غتكون هنا مالئة هاد الجوانب. غندير مقدمة ديال اللون ظل هي الأولى، لأنني في الأخير غنبدا نوزع في ألوان الضوء باش نعتمد على هاد الضربات كاتجاه لألوان الضوء. من بعد كندير هاد الحشائش اللي كتشوفوا فيها، من بعد غادي ندير حشائش بألوان أخرى مضيئة، وهذه سبقت درتها هي الأولى باش نحدد المساحات اللي غياخد لون الضوء. هنا هذا لون ظل في هاد الحشائش، من بعد غادي نحدد بهاد الضربات مساحات الضوء. بطبيعة الحال راني بنيت الضوء في الأول كيف ما شفتوا، راه أخضر فاتح معزول، والأخضر اللي فيه شوية الأسود حتى هو معزول باش نبين المساحة اللي غيكون فيها الضوء. ومع ذلك هاد الضربات ديال الحشائش غنديرها باش ندير ألوان أخرى غتكون هنا يعني كثيرة اللي غتغني لي هاد المنظر. وهذه تركيبة فقط بديت بها. الآن غنبدا نخفف الآن وندير لون أخضر. لاحظوا طبقة اللون، نبدا نوزع في حشائش بفرشاة الأنجولو. لاحظوا الضربات وطريقة عمل الفرشاة في توزيع الحشائش. ندخلها دائما في الجوانب ديال هاد الحشائش الأولى اللي درت. لاحظوا حركة الفرشاة وطريقة ضربات الفرشاة باش تبين لي الحشائش في هذا المنظر الطبيعي. نحاول دائما نمشي على نفس النسق نفس الطريقة، والكمية ديال الحشائش اللي غندير تقريبا متساوية ومتعادلة ما بين هاد الحشائش. الآن غنمشي ندير إضاءة للشجرة لون أخضر، بدلت طبقة اللون الأخضر. غنمشي للاتجاه الأيمن الفوق كيف ما شفتوا ونبدأ في توزيع اللون الأخضر. لاحظوا الطبقة ديال اللون في هاد الجهة بالضبط. فرشاة الأنجولو دائما اللي كنوزع بها غادي نضيف على نفس الطبقة الأبيض والأزرق. ولاحظوا الاختلاف الآن، لاحظوا لون آخر غنضيفوه على الجهة اليسرى كيف ما كتشوفوا. ضروري خاص يكون انعكاس مخالف للجهة اليمنى، انعكاس في جهة الظل. درت في هذا اللون باش تبان الألوان مختلفة. ولاحظوا كيفاش نساجموا الألوان. لتحت غندير اللون الأزرق على الجهة اليسرى، نفس الطريقة بالنسبة للفوق لأن نفس الانعكاس. الشجرة اللي حط الظلال ديالها على البيت بطبيعة الحال غيكون نفس الاتجاه. غنخفف اللون هنا، نضيف اللون الأصفر على اللون الأزرق، ندير تدرج لوني ونعطي إضاءة من الجوانب. نحاول نربط ما بين يعني مجموعة ديال الألوان للجهة اليسرى وعلى الجهة اليمنى. لاحظوا نفس الطريقة لتحت كذلك كندير اللون الأخضر اللي على الجهة اليمنى في الشجرة نديرو للأشجار اللي كاينة محاذية للبيت.
وعلى الجهة اليسرى نفس الطبقة اللي درت في الشجرة الفوق على الجهة اليسرى. غنوزع الآن باللون الأصفر والأخضر. لاحظوا هاد الطبقة غندير الإضاءة اللي درت في الأول، ولاحظوا دور توزيع الإضاءة في اللون الأول وفي الوهلة الأولى. لاحظوا كيفاش غتساعد هاد اللون في الانسجام الرائع اللي غيبدا يبان الآن. الإضاءة ملي كتوزع كتلقى اللون مهيئ في الأول، ثم غندير نفس الطبقة اللي درت في الشجرة الفوق مع إضافة للأخضر على الجهة اليسرى الفوق. لاحظوا الطبقة كيفاش غتبدا تبان، ولاحظوا كيفاش غيتعزل المنظر بالنسبة للألوان. الجهة اليسرى تقريبا راه نفس الطبقة ديال الألوان، الجهة اليمنى كذلك، لأن الانعكاس جاي على الجهة اليمنى. وحتى في السحب راه درت نفس التركيبة تقريبا نفس الطريقة. نحاول نوزع لون أخضر مع أزرق على الجهة اليمنى محاذية للمساحة اللي فيها الإضاءة، ونوزع الإضاءة كذلك على الجهة اليسرى بنفس الطريقة. كيبقى لي وسط المنظر غندير اللون البني بتركيبة ديال اللون أسود وبنفسجي وأحمر باش ندير طريق. لاحظوا توزيع هذا اللون ضروري لأنني خصني ندير عمق باش نبني الألوان ديال الإضاءة من بعد. ولاحظوا نبدا نرسم في أحجار باللون أسود وأحمر. لاحظوا تركيبة ديال الأحجار هنا، ونحاول ندير حدا أحجار أخرى. توزيع دائما بفرشاة الأنجولو، ثم نبني ما تبقى من الطريق. ولاحظوا العملية ديال توزيع اللون كيفاش حطيته مع الأبعاد وبان جاي مع التلة مباشرة. لاحظوا وكيفاش العملية الهرمية هنا. هاد المساحة اللي لتحت كبيرة، المساحة اللي غادا وكتصغر. حاولوا هاد الحوايج حتى هما تنتبهوا لهم لأنهم مهمين، وصنع الأبعاد من حيث الشكل واللون راه حتى هو ضروري. غنبدا نوزع في إضاءة في الخلفية ديال التلال بلون أخضر فستقي ولون أصفر كذلك. غنضيف ليه اللون أبيض باش نبين تنوع ديال الحشائش والمروج المضيئة. ولاحظوا هذا التوزيع بطريقة خفيفة. كذلك الأصفر والأبيض غندخلو في المساحة اللي درت فيها الإضاءة ديال الحشائش والمروج بفرشاة الأنجولو، جرات خفيفة. نمشي الآن للسقف ديال المنزل أو الشجرة عفوا باش ندير إضاءة. دمجت ثلاثة الألوان هنا، بنفسجي وأصفر وأسود وأبيض، عفوا 4. لاحظوا وأخضر 5 الألوان، عفوا نوزعها على الجوانب ديال الشجرة. لاحظوا الشجرة عندها 2 انعكاسات، الانعكاس اللي على الجهة اليمنى بهذا اللون، الانعكاس على الجهة اليسرى غياخد من نفس اللون ديال الانعكاس ديال الأوراق ديال الشجرة، وغيكون كذلك بالأزرق والبنفسجي نفس العائلة ديال الألوان. حتى في اللون الأخضر اللي على الجهة اليسرى راني درت اللون الأزرق، لذلك غيكون الانعكاس هنا في الجذوع باللون الأزرق والبنفسجي. ولاحظوا التركيبة هنا ديال الألوان في الجذوع كيفاش غتعطينا يعني دفعة أخرى، وغتعطي واقعية لهاد الشجرة بضربات خفيفة. لاحظوا عملية توزيع اللون وتسطيح الفرشاة من أجل الحصول على الموتيف والتفاصيل بشكل رائع. لاحظوا بدون عناء وبدون جهد، مجرد تسطيح الفرشاة، ولكن الكيفية خاصها تكون ذكية لأقصى حدود. وكنوريكم أنا هذه العملية باش تعرفوا طرق والتقنيات السهلة في رسم المناظر الطبيعية. ندير جذوع رقيقة بنفس اللون وخففتو بالأبيض. لاحظوا يعني جذوع رقيقة غنديرها على الجوانب باش تبين ليا حتى العنصر ديال هاد الشجرة والشكل ديالها. ثم ندير مدخنة باللون الأسود والأحمر والبنفسجي،
ونحاول نزيد نغمق اللون في السقف، ندير نفس التوزيعة ديال اللون على الجوانب ديال السقف، ثم نعطي إضاءة للطريق. أنا كنتقل من هنا لهناك. الدافع هو أنني كنتظر الألوان باش تنشف، وهذه المسألة حتى هي دخلوها في المعلومات الجديدة. دائما حاولوا دائما تكونوا أذكياء في المعاملة مع صباغة الأكريليك سريعة النشف، كتساعدكم حتى في هذه المسألة. كنتقل من مرحلة لمرحلة، تنتظر حتى الصباغة تنشف باش ندير هذه العملية. لاحظوا نوزع القرميد باللون أزرق وبنفسجي. لاحظوا العملية ديال التوزيع ديال القرميد بالفرشاة الأنجولو، حيت إلا جيت نوزع اللون فوق اللون وهو باقي ما نشفش غادي نلقى مشكل، غادي يتداخلوا لي الألوان، بالتالي ما غنحصلش على مثل هذه الإضاءة. لذلك كنتظر أحيانا ماشي دائما، كنتظر الألوان حتى تنشف. غنبدا نعطي إضاءة من الجوانب ديال البيت. لاحظوا لون زيتي، هنا لون غنضيف فيه اللون الرمادي والأصفر والأخضر، وغنديروا هنا إضاءة في البيت. نبدا ندخل في التفاصيل. لاحظوا عملية توزيع التفاصيل في البيت، نعطي إضاءة ونعطي ألوان اللي غتكون في عناصر البيت، ونرسم حتى أبواب ونوافذ لون أزرق بنفسجي أبيض، كذلك على الجهة اليمنى باش نبدا نحدد. وبنيت لون الظل في الأول باش نحصل على هاد التقنية الأخيرة اللي كنوزع فيها هاد اللون ديال الإضاءة. نمشي للتلال باش ندير فيها الظلال، كيف ما كتشوفوا ندير أشجار بعيدة غتعطيني واحد العمق كذلك وإضافة للمنظر باللون أزرق وبنفسجي وأسود. لاحظوا كيفاش غنبين الأشجار، ثم نوزع اللون الأسود في القرميد ديال البيت على الجوانب، ودائما اللون أسود وأحمر كما قلت أو بنفسجي على حسب التوجيه ديال الألوان. نعطي إضاءة للمدخنة باللون زيتي وأصفر، نعطي دائما الجوانب ديال الإضاءة من بعد ما نبني كاع الأساسيات. الإضاءة كتجي هي الأخيرة. لاحظوا كذلك على الجهة اليمنى بالنسبة للبيت اللون الزيتي كنوزع فيه هاد التفاصيل. ندخل باللون البني مع إضافة للأبيض والأصفر، كنضيف اللون الأبيض والأصفر والأخضر في البني باش نبدا ندير هاد التفاصيل دائما في الجدار ديال البيت. لاحظوا ندير بعض التفاصيل اللي كتكون في هاد البيوت الخشبية القديمة اللي كانت في المناظر الطبيعية في لوحات كلاسيكية كما ترون. نحاول نوزع بعض التفاصيل وندير إضاءة في مقدمة البيت باللون البني دائما بخطوط الطول والعرض. نبدأ نهيئ دائما في الإضاءة باش نختم في الأخير بلمسات خفيفة. لاحظوا تسطيح الفرشاة، لسان الطير بدورها، اللون البنفسجي والأزرق في القرميد ديال الكوخ اللي حدا البيت. لاحظوا تقريبا محاذي للبيت. أشكال ديال البيوت كتكون قديمة كلاسيكية. ثم ندير درج لتحت ندير ليه الإضاءة وندخل فيه الآن لون الظل. لاحظوا باللون أسود وبنفسجي. لاحظوا عملية خفيفة. مرة أخرى نرجع النوافذ والبيوت باش نبدا ندير فيها إضاءات وتفاصيل خفيفة. ندير عمق كذلك باللون الأسود والبنفسجي في القرميد ديال البيت في الجوانب باش نبدا نحدد. وكل هاد الضربات كلها كتساهم باش نحاول نصنع موتيف اللي يبين ليا واقعية المنظر الطبيعي ديالي. ثم كتشوفوا بدون تكلف وبدون جهد وبدون ضربات غامضة غير مفهومة. كتشوفوا البساطة والسهولة في التوزيع وفي العمل. لون أزرق وأخضر غنوزعو في البيوت والنوافذ وندخلو حتى في الأشجار اللي كاينة هنا والحشائش، غيعطي لمسة أخرى. لاحظوا هاد
التوزيعه ديال هذا اللون غتعطي لمس على هذه الناحيه، لان هذا اللون كله انعكاس على هذه الجهه. اللون الاخضر منعكس مع اللون الازرق. لاحظوا في الاضاءه اللي في الصوره خاصني ضروري ندير هاد اللمسات ديال هاد اللون. لاحظوا توزيعته ودخلت فيه اللون البنفسجي بطبيعه الحال باش يعطيني حتى انعكاس الوان السماء وينسجم مع الالوان اللي كاينه. غنوزعو حتى في الحشائش وفي المروج اللي كاينه في الارضيه. لاحظوا ندخلو في الاشجار باش يعطيني انعكاس بدوره بفرشاة الانجلو. دائما اللون الاخضر مره اخرى. لاحظوا طبقه اللون هنا مغايره تماما باش نملا دوك الفراغات اللي بقات جافه، كتعطيني الخضره هنا وتبين لي الحياه في هذا المنظر. لاحظوا الاضاءه في هذا المنظر اللي درت في الاول كيفاش عطاتنا دابا وبانت بواحد الشكل رائع. التوزيعه ديال هذا اللون، هذه الطبقه ديال اللون الاخضر عطات دفعه للمنظر وبينت التفاصيل اكثر. روعه كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا هنا راه طبقات ديال اللون الاخضر ضروري غنداخلها باش تبان. الطريق بدورها كذلك بانت مع هاد الالوان. نوزع الظل. لاحظوا ظل الانعكاس ديال الاشجار بان بهذا اللون الاخضر في الجوانب، وبان يعني الوضعيه ديال اللون في المنظر الطبيعي مع التوزيعه. لاحظوا نزيد اللون الاخضر على الجوانب باش ما يبقاش يبان لون واحد جاف. ندخلو في الطريق وفي الجوانب ديال الطريق، وهنا في المساحات اللي بقات لون فستقي غنديرو في البيت باش نبين بعض الاوراق واشجار دايره بالجوانب ديال الجدار بضربات خفيفه على الجوانب فقط. ونوزع هذا اللون في الاضاءه ديال الاشجار مره اخرى باش يعطي اضافه للاضاءه. لاحظوا كيفاش غيبان هذا اللون مره اخرى. لون لاحظوا فستقي، هو خليط من اللون الاصفر والابيض والاخضر، حتى هو غيعطي دفعه للمنظر وغيبين الاضاءه ويبين الشكل. ونوزعو كذلك في الحشائش وسط وفي هذا المروج. لاحظوا غيعطي دفعه اخرى للمنظر وغيبان المنظر بقوه وبواقعيه كما ترون كما تشاهدون. الان غنوزع بعض الزهور بالبنفسجي والازرق والابيض بنفس الفرشاه باش نعطي غنى لوني ويدفع لي المنظر من حيث اللون ويبين هاد الغنى ديال هاد المنظر بالورود وبالتنوع اللوني. لاحظوا بنفسجي، غنضيف الازرق الان مع الابيض بنفس الفرشاه وبنفس الضربات. ولاحظوا المجموعه ديال الضربات اللي كندير باش نوزعها في المساحات اللي بقات خضراء وتعطي اللون ديالها والبريق ديال اللون الابيض. غنختم به، هو اللي غادي يعطيني الجمال في المنظر وغيبين يعني الورود والزهور بضربات خفيفه. كتبقى هذه هي اخر لمسات هذا المنظر الطبيعي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا المنظر وخديتوا الجديد المفيد من تقنيات ومن ضربات. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناه والضغط على زر اللايك والبارطاج، المشاركه بين احبابكم واصدقائكم. الى حلقه مقبله استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.